1 من كل 4 أشخاص يعانون من اضطرابات نفسية. للأسف دائما ما نحكم على من حولنا بأحكام غير عادلة حقيقة، وبدل أن نسميها اضطراب نفسي نسميها عادة شخصية. ذلك الشخص عصبي كعادته، وتلك امرأة عادة ما تحب الوحدة والانعزال، وهذا الطفل عادته الإزعاج والبكاء والصريخ، وهذا الولد لا يذاكر فعادته الكسل والخمول. كل ما ذكر من العصبية والانعزال والإزعاج والخمول هي ليست عادات، وإنما هي اضطرابات نفسية تحتاج إلى علاج ومتابعة من طبيب نفسي. الدكتور نبيل القط في كتابه حكايات التعب والشفاء يقول: الطب النفسي حقيقة هو حكاية، ولكل اضطراب نفسي باختلاف مسمياته في الأصل هو حكاية، ولكن للأسف تم تحويله من حكاية إلى مرض وأعراض ودواء. هذا الكتاب هو من أهم مراجع الطب النفسي، وذلك لأنه كانت لغته بسيطة، وهو يخص الإنسان الطبيعي والإنسان الذي يعاني من اضطراب نفسي، وأيضا هو مرجع للمختص في مجال الطب النفسي. دعونا نتعرف أكثر على أسرار الطب النفسي، فتابعوا معنا الحلقة. يوسفو أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوسفو الأنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. يقول الدكتور نبيل القط أن من يعاني من مشاكل نفسية هو مضطرب نفسيا وليس مريض نفسي، والسبب في ذلك أننا عندما نصف حالة معينة بالمرض فهذا يعني أننا قادرون على التأكد من وجود هذا المرض عن طريق التحليل المعملي أو عن طريق الأشعة والرنين وغير ذلك. فنحن نستطيع أن نتأكد من أن هذا المريض يعاني من الأنيميا مثلا، وذلك عن طريق صورة للدم، لكن لا يوجد أي تحليل أو تصوير يؤكد من وجود مرض نفسي عند أي شخص، وبالتالي نسميه اضطراب نفسي وليس مرض. وهناك أيضا فائدة من تلك التسمية لمن يعاني من مشكلة نفسية، وهي أنه لن تؤثر عليه كلمة اضطراب نفسي مثل أن يشار عليه بأنه مريض نفسي، وذلك لأن كلمة مريض نفسي أصبحت مربوطة للأسف بالشخص المجنون أو المعتوه، والتي ستنفر الناس عنه، وبالتالي يدخل في أزمة نفسية أخرى وقد تكون أسوأ مما يعاني منه حقيقة. وما زال الشخص المضطرب نفسيا لا يعبر عن اضطرابه بشعور معين، كأن يكون مكتئب فيقول أنا حزين، وإنما يعبر عن اضطرابه النفسي بجسده، فيقول أحس بضيق في صدري أو أنا مخنوق، فيجعل جسده مسرحا لاضطراباته النفسية التي يعاني منها. الرهاب هو أحد الاضطرابات النفسية التي تجعل الإنسان يعيش حالة من الخوف والذعر، وبعض أنواعها يعتبر غريب حدوثه، مثل الرهاب من الأماكن المغلقة أو الأماكن المرتفعة أو من بعض الحشرات. فبالرغم من أن هذه الأشياء لا تقتل الإنسان، وفي الجهة المقابلة قد تكون حوادث السيارات هي من أكثر أسباب الموت، ومع ذلك لم نسمع أن هناك رهاب من السيارات. فسروا العلماء هذا الأمر أنه في زمن ما كان الإنسان يعيش في الكهف، فقد ينام وعند استيقاظه يتفاجأ أن هناك صخرة كبيرة سقطت فحبسته في الكهف فيموت، وعند صعودهم للجبل فتحدث هزة أرضية أو تسقط بعض الصخور فيسقط الإنسان من فوق هذا الجبل فيموت. وقد تكون هناك حشرات في زمانهم قاتلة ولا يوجد لهم منازل أو مبيدات تقتل تلك الحشرات، ومع مرور آلاف السنين استطاع الإنسان التغلب على تلك المخاوف، ولكن مع مرور تلك السنوات حفرت تلك المخاوف في الحمض النووي لدى الإنسان،
وأصبحت في ذاكرته الوراثية حتى يومنا هذا. ومثال آخر هو اكتئاب فصل الشتاء، وهذا الاضطراب أيضا له جذور قديمة أساسه البيات الشتوي، والتي تقوم به كل الكائنات الحية، فتتساقط أوراق الأشجار وتنام الكثير من الحيوانات، وحتى الإنسان قبل الشتاء يصطاد الكثير من الطعام ويقوم بتخزينه، ثم يبقى في كهفه حتى ينتهي الشتاء. ولكن في الحياة الحديثة أصبح من الصعب أن يقوم الإنسان بذلك، لأنه يتطلب عليه أن يذهب إلى عمله ويسافر ويقضي حوائجه، فتكيف الإنسان مع الحياة العصرية، ولكن هناك بقية لم يتكيفوا فأصابهم اكتئاب فصل الشتاء. الكاتب يوضح أن الاضطرابات النفسية لها 3 أسباب رئيسية. أولاً جينات وراثية، ثانياً البيئة التي يعيش فيها الإنسان، ثالثاً الإرادة الشخصية، وهي من أقوى أسباب الاضطرابات النفسية، وذلك لأن السعادة يحصل عليها الإنسان من قراره وإرادته وليس من عوامل خارجية. فمن الممكن أن يحصل الإنسان على ثروة مالية كبيرة، فهذا السبب سيجعله سعيد جدا، لكن إذا انتهت تلك الثروة أو لم يستطع أن يستمتع بها فستتحول تلك السعادة إلى تعاسة. لكن عندما يقرر الإنسان أن يكون سعيدا من داخله ولن يسمح لأي شيء أن يؤثر عليه، وسوف يستمتع بكل لحظة يعيشها، طعامه وشرابه ونومه واجتماعه مع من حوله، فستكون السعادة أكثر غرسا من أي عامل خارجي. مخ الإنسان يتكون من مليارات الخلايا العصبية، وتسمى بالمادة الرمادية، والتي تتواصل مع بعضها عن طريق الإشارات الكهربائية. وفي نهاية الخلايا العصبية توجد شبكة كبيرة من الألياف العصبية، والتي تسمى علمياً بالمادة البيضاء. وبسبب وجود فراغات لا يمكن للكهرباء التوصل إليها، توجد موصلات كيميائية، والتواصل بين الخلايا والألياف العصبية سواء بالكهرباء أو الموصلات الكيميائية هي المسؤولة عن مشاعرنا وأحاسيسنا. ولهذا نجد أنه عند وجود خلل في كيمياء المخ يكون سبباً لحدوث القلق والاكتئاب والاضطرابات النفسية الأخرى لدى الإنسان. ولهذا اتجه الطب النفسي بجانب العلاج السلوكي والمعرفي للمضطرب نفسياً العلاج بالأدوية المكملة للكيمياء الناقصة في المخ. وفي بعض الحالات قد يحتاج المضطرب نفسياً للصدمات الكهربائية، والتي صورها الإعلام للأسف أنها طريقة تعذيب وليست علاج. والاضطرابات النفسية كثيرة. هناك اضطرابات تخص الأطفال، والطفل لا يستطيع أن يعبر عنها، ويزيد الأمر سوءاً عندما لا يتعامل الآباء والأمهات مع أطفالهم على أنها اضطرابات. فمثلاً هناك اضطراب نقص الانتباه وفرط الحركة، والتي نتهم فيها الطفل بأنه شقي وغير مؤدب، والمفترض على الوالدين أن يزيدوا معرفتهم بتلك الاضطرابات وعرض الطفل على طبيب مختص وأخذ النصائح منه في كيفية التعامل مع الطفل. وأشهر الاضطرابات النفسية لدى المراهقين الاكتئاب، وسببه كثرة الضغوطات التي عاشها الإنسان منذ طفولته ولم يعبر عنها أو يجد لها حلول، تتراكم حتى تجعل الشخص مكتئب، فتجده حزين، يميل للعزلة أكثر، لا يستطيع التفكير في أي شيء، يشعر بآلام مختلفة في جسده، لا يجد طعم لملذات الحياة بأنواعها، تقل شهية الطعام عنده، ومرات يكون هناك فرط شهية، وفي حالات لا يستطيع النوم، وأحيانا ينام أكثر من 15 ساعة في اليوم. وهناك اضطراب القلق، وله أنواع كثيرة، والمهم هو كيف نتعامل مع الشخص القلق. ينصح الكاتب بعدم تهميش أو التقليل مما يشعر به الشخص من القلق، وألا نتعامل مثلا مع الزوجة التي تتصل كثيرا على زوجها إذا تأخر بأنها تتدخل في حياتي وتريد السيطرة عليها. تعامل معها أنها تشعر بالقلق اتجاهك، فلا بأس أن تطمنها بدل أن تأخذ الأمور بشكل شخصي. وهناك اضطرابات خطيرة مثل الفصام والذهان، والتي تجعل الإنسان يتعامل على أنه شخص آخر، أو تجده لا يستطيع أن يميز بين الخيال والحقيقة،
وأحيانا تجده يتحدث مع أشخاص غير موجودين. وفي مثل هذه الحالات يجب عليك الانتباه أولا من مثل هؤلاء الأشخاص، ثانيا محاولة مساعدتهم عن طريق الطبيب المختص. وهناك إحصائية تقول أن الاضطرابات النفسية تزيد عند النساء الضعف عن الرجال، وحالات الانتحار تزيد 3 أضعاف عند النساء. وهناك أسباب من أهمها الضغط الاجتماعي على المرأة، مثل أنها يتوجب عليها أحيانا العمل وأيضا الرعاية للأطفال، وأيضا كثرة التغيرات الهرمونية والكيميائية عند المرأة، فحالات الحمل والولادة والدورة الشهرية. وفي بعض الشعوب التي تتعامل مع المرأة على أنها خادمة وقد تتعرض للعنف والاضطهاد. أخيرا، لا تنتظر حتى تصاب بأحد تلك الأمراض، وقم بالوقاية قبل العلاج، فروتين النوم والاستيقاظ في ساعات محددة وممارسة الرياضة وتناول الطعام الصحي والعطاء وأخذ إجازة بين فترة وأخرى والامتنان وعمل الخير والتنفس الصحيح، كلها وقاية لصحتك النفسية. في نهاية الحلقة أتمنى أن تشاركوا الحلقة غيركم، ولا تنسوا من دعم القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى لكم دوام الصحة والعافية، وشكرا جزيلا للمتابعة. في أمان الله. Yusuf Animation.